عندما تبدع الطبيعة في رسم معالمها لتتجسد عظمة الخالق في تفاصيل دقيقة، جعلت من كاف الزوابق خلف حمام ولاد عاشور آية في الجمال، أين يمتزج العلو الشاهق مع خرير المياه الغنية بمادة الكبريت. الناس راهم يستغلوه مليح هكذا، يعني للجسم تاع الانسان اللي عنده حب، اللي عنده كذا، لانهم يقولوا عليه باللي فيه الكبريت ويداوي فعلا. يعني راهو حمام ما شاء الله. بلاصه مليحه والماء تاعها سخون مليح، صحيا. المتاحم هايل، المتاحم الناس كامل راهي تجي من كل بلاصه لهنايا، دواء راهو دواء. المياه الساخنة المنسابة من الحمام المعدني شكلت بمرور الزمن فسيفساء بألوان وأشكال أضفت طابع الزخرفة على المكان الذي يقصده الناس للاستحمام بحثا عن الراحة والاستجمام. لو ور العام الاول كان الثلج هنا ضرب 18 يوم، يومين نجي نحي الثلج هكذا وهكذا وندخليه. الحمد لله يا رب العالمين، في هواء التلقى. واليوم الجليد جيت لي على 6 تاع الصباح، من 6 تاع الصباح نصلي الصبح نهبط ليه، والحمد لله يا رب العالمين نلقى روحي بالعكس. والله العظيم مفارع واش كاين. حمامات ولاد عاشور المستغلة تضاف إليها الحمامات الغير مستغلة، تعد منطقة سياحية بامتياز للسياحة الحموية، لكن المنطقة لا تزال عذراء تبحث عمن يستثمر فيها ليخرج مكنوناتها لمحبي الطبيعة.